العراق مسجد الهجين، وله اسم ثاني مسجد التوبة ومسجد العصبة. هذه المنطقة كلها تسمى العصبة، واسمها من قبل الإسلام العصبة، سماها النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الاسم. النبي صلى الله عليه وسلم دخل من هنا، من هذه الجهة، ثم ذكرنا دخل حتى وصل إلى قباء. طيب إيش أهمية هذه المنطقة التاريخية؟ أهميتها من ناحيتين. الناحية الأولى أن المهاجرين الأوائل اللي هاجروا قبل النبي صلى الله عليه وسلم، الصحابة، كانوا يجتمعون في هذا المكان ويصلون في هذا المكان. كان يؤمهم مصعب بن عمير أو سالم مولى أبي حذيفة، يؤمهم في هذا المكان. طيب هل النبي صلى الله عليه وسلم في طريق هجرته صلى هنا؟ لا، مرور من هذه الجهة لكن ما جاء هنا. لكن بعدين لما استقر في المدينة زار المنطقة وجاء صلى في هذه المنطقة. هذه المنطقة تسمى ديار بني جحجمة، وهم فرع من الأوس، وزعيمهم قبل الإسلام يسمى أحيح بن الجلاح، وكان له قصة جميلة. أحيح بن الجلاح هذا معي، كانت زوجته تسمى سلمى النجارية من بني النجار من الخزرج زوجته، وهو من الأوس، وكان بينهم عداء، فتقاتل، حصل بينهم قتال، فأراد أن يغزوه، فزوجته سلمى ما استطاعت، كيف سيغزو قومها ويقتل أهلها وكذا. في الليل كان هنا حصن اسمه حصن الضحيان أو أطم الضحيان. الآطام هي عبارة حصن من دورين 3 أدوار تحصن فيها أهل القبيلة وقت الحرب. فتدلت، شوف كيف أول قويات كانوا، تدلت ونزلت حتى سميت سلمى المتدلية، وراحت لقومها في الليل أخبرتهم، قالوا ترى أحيحة زوجي سيغزوك. لما جاء الصباح وجدهم مستعدين جاهزين، عرف إنه أحد بلغ، فبدأ يبحث زوجته، فازع غضب منها وطلق.